الأخبار عاملين إيه؟ رمضان كريم عليكم وعلينا، وإن شاء الله يبقى شهر فرحة وخير علينا كلنا، ورمضان كريم وربنا يجعله بداية جديدة لينا كلنا. تعالوا بقى نبتدي النهاردة في سلسلة اللي محدش قالهولك، والنهاردة هنتكلم عن اللي محدش قالهولك عن المقارنة، وليه بنبص على غيرنا وننسى نشوف نفسنا. وخليني أقولك حاجة محدش بيعترف بيها نهائي، إحنا مش بنقارن نفسنا بالناس، إحنا بنقارن نفسنا بأفضل نسخة من حياتهم. تعالى أفهمك أنا بتكلم في إيه بالظبط. يعني انت دلوقتي تفتح موبايلك وتشوف حد ناجح وحد مسافر وحد جسمه مظبوط وحد حياته ماشية كويس، بس مش بتشوف تعبه ولا الأيام اللي كان تايه فيها، بتشوف النتيجة دي بس، وترجع تبص لنفسك تحس إنك متأخر. وأوقات إحساس التأخير مش حقيقي، هو بس مشهد ناقص. وإحنا هنا في أنتيكا بنحكي عشان نفهم نفسنا مش نحكم عليها. فيلا بينا نبتدي الحلقة. المقارنة عمرها ما كانت غلط، المخ أصلا بيعملها تلقائي، لكن المشكلة إنك بتقارن بداية طريقك بمنتصف طريق حد تاني، حد بدأ من بدري، حد عنده ظروف غيرك، حد ليه أولويات مختلفة، حد بيستحمل ضغط أنت مش شايفه أصلا، بس أنت بتشوف الصورة الأخيرة، وأوقات الصورة الكاملة بتغير كل الإحساس. تعال أقولك المفاجأة فين. المقارنة مش بتوجع علشان حد أحسن منك، بتوجع لأنك مش شايف تقدمك أصلا، لأنك متعود تبص قدام بس عمرك ما بصيت لورا. ويمكن السنة اللي فاتت كنت أضعف وكنت أسرع غضب وكنت أقل وعي وكنت أقل شجاعة، بس ده ما بيظهرش في سكرين شوت نهائي. وأوقات اللي اتغير جواك أكبر من اللي باين ورا. غريب إنك ممكن توصل لحاجة كنت بتحلم بيها وبرضه تبص لحد تاني وتحس إنك ناقص، لأن المقارنة ملهاش نهاية. دايما في حد أغنى وحد أسرع وحد أجمل وحد أنجح. لو معيارك هو الناس عمرك ما هتحس إنك كفاية نهائي. وأوقات السلام بيبدأ لما تغير معيار القياس. يمكن مش مطلوب تبطل تقارن، لكن يمكن بس تقارن نفسك بنفسك، نسخة السنة اللي فاتت بنسخة النهاردة. الفرق الصغير اللي محدش واخد باله منه بس انت عارفه كويس. ويمكن النجاح مش سباق، يمكن طريق خاص ملوش جمهور، وأوقات أهدى طريق أصدق طريق. واللي محدش قالهولك عن المقارنة إنها مش دليل إنك أقل نهائي، هي بس دليل إنك شايف. بس المرحلة الجاية قبل ما تبص على حد تاني بص وراك شوية، ويمكن تكتشف إنك مش متأخر، أنت بس ما حسبتش صح. وخليني أقولك إن أنت تبطل تقارن بجد حياتك في حياة حد تاني. كل واحد عنده ظروفه الشخصية، وكل واحد عنده ظروفه الاجتماعية، وكل واحد عنده ظروفه في كل حاجة. ولكن ما تقارنش نفسك وحياتك بحياة حد تاني. كل واحد ماشي في طريقه اللي ربنا كاتبه له من قبل ما يتولد. وبجد بجد الثقة في الله بإذن الله، وصدق نفسك وصدق حلمك وصدق حياتك كلها، وصدق الطريق اللي انت ماشي فيه. وبإذن الله كل العقوبات وكل حاجة اللي انت بتقابلها هتزول من قدامك، وانت في شهر كريم وكده تسمع وفاهم الكلام ده كويس. وبجد بجد بداية حياة جديدة لكل بني آدم. الحلقة الجاية بقى هنحكي فيها عن الثقة، مش الثقة اللي بتبان لكن اللي بتتبني في صمت، اللي محدش قالهولك عن الثقة. الحلقة الجاية، يلا سلام.